ملي انا صغير تغرمت بالمسرح، يعني كي انا نمشي المسرح نبقى عبارة خرجت على الحياة هذيك، دخلت في عالم اخر، العالم اخر هذا فيه الحاجات اللي نحبها انا. احترق المسرح من اركانه ولم يمت بعد الممثلون. تشوي كبده، تقطع شوي في البهيم. هاي التلفزة. أحسست حقا بأنني لست عزيزا على أحد وأنني محجور. نعرفش هي تحبني ولا لا، أنا نحبها. لا مانيش فرحان، فماش برشا حاجة تفرح، فهمني. محرز بن إبراهيم بن محمد الطاهر، السجن المدني بالمرنجية، جناح A1/2، عدد 1647. خاطر في تونس قاعدين يحاولوا يقولوا لك ما تعملش الحاجات هذيا، فن لا فيلسوف لا اديب لا شاعر لا حد شيء، كول واشرب، راضي مرتك راضي صغارك، اعمل فاميليا، عيش حياتك هكاك والسلام. انسان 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 انسان.